مساء الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معلش طلع لكم كده في الضلمه، احنا بالليل عندنا حته ضلمه شويه. بس حابه اتناقش يعني على حاجه بسيطه قوي صغيره يعني. بالنسبه للناس اللي بتطلب اونلاين، ايه مفهومنا عن الاونلاين؟ او الناس، مش هقول كل الناس لان بصراحه يعني انا معظم العملاء بتوعي عملاء محترمين جدا جدا جدا. بس انا يعني طالعه متضايقه، معلش. طالعه بتكلم على حاجه وانا خلاص يعني جبنا اخرنا. يا جماعة، الأونلاين مش لعب. الأونلاين مش تلاعب بالناس صاحبة الصفحات أونلاين. يعني انتوا شعوركوا ايه مثلا لما بنطلب حاجة أونلاين وما بنستلمهاش؟ بنطلب حاجة هاند ميد وما بنستلمهاش. يعني أنا تعرضت الأسبوع اللي فات ده ل3 حالات. عشان كده أنا طالعة أتكلم. دايما ما بحبش أتكلم في حاجة زي كده، وأصلا ما بحبش أطلع على البيج، يعني مقلة جدا في الظهور يعني. بس انا تعرضت ل3 حالات، 3 عملاء، 3 اماكن مختلفة في مصر. فحبيت اناقش ده معاكم ونوصل لحل، يعني يمكن انا برضو اللي غلطانة. ناس كتير بتقول لي خدي ديبوزيت، انا ما برضاش. بحط نفسي مكان العميل، يعني مثلا مش كل بيج هطلب منها تقول لي ديبوزيت فهحول. طب ما هو ليه؟ ما في ثقة. لما الاوردر يوصل لي هدفع. اول عميلة طلبت تعديل في عقد. تمام يا فندم. هيتكلف كذا، مفيش مشكلة، اشحنيه. الاوردر يا فندم هيوصل كذا وكذا وكذا. المندوب بيتواصل معايا لمدة 3 ايام ورا بعض. ما فيش تواصل. بكلمها، اصل انا سافرت البلد. والبوابة قالت لي طب هتستلميه، طب مش هتستلميه. تحس ان احنا بنتحايل على العميل ان هو يستلم. طب ما هو حضرتك اللي طالب الحاجة، حضرتك اللي طالب التعديل، ليه بتعمل معانا كده؟ انا بدفع ضرايب على كل اوردر بيطلع من عندي. ليه انا تخليني ادفع ضرايب على حاجة محسوبة لي مرتجع؟ طب ليه؟ ليه انت تضرني وانا اقعد اجري وراك واكلمه ما يردش؟ طب ما انت تحط لي في موقف ده اصلا. طب ما مش عايز الحاجه، طب تطلبها ليه؟ تطلبي التعديل ليه؟ ما العقد محطوط ومتصور على الموديل بشكل معين. طلبتي التعديل ليه؟ ولا انا غلطانه اللي انا اصلا ما طلبتش منك في الاول عربون عشان انت بقى تجري ورايا عشان تستلمي؟ وبعدين قالت لي انا مسافره البلد. الدليفري راح خبط عليها، قالت لي هسيب خبر مع البوابه ان هو تستلم. قلت له روح البوابه اسال البوابه. البوابه بتقول له هي فوق، خبط عليها، هي مش مسافره. فليه انتوا تحطوني في موقف ان انا اقول لك لا انت كدابه؟ انا مش عايزه ده، مش عايزه اعمل ده. مش عايز يعني مش عايز حاجه مني ما يطلبش، ما يستلمش. موقف تاني، عميل طالب تعديل في سبحه 100 حبه، اعملها لي 33 لو سمحت. وطالب 2. ماشي هعملها لك، سيبني بس يومين. تمام، نعملها واصورها له، اقول له مش هاخد اوكي على الاوردر غير لما اصور لك الحاجه وتشوف شكلها. تمام. طب نعمل الشكل ده، لا طب ده، طب ده. كتير بقى. وصلنا للشكل النهائي وعملتها له وصورتها له، والاجمالي كام، هيوصل امتى، كذا كذا. الاقي جاي لي رساله مرتين ان تم رفض الشحنه. اتصل عليه، ايه اللي حصل؟ انا ما استلمتش، المندوب جالي وما استلمش. طب ليه؟ شوفي عايزه كام شحنه وابعتهولك. لا اله الا الله. هي مشكله في الشحن والوقت اللي انا ضيعته معاك، اللي انا نوصل للشكل، واللي انا اعمل شكل مش موجود عندي على الصفحه اصلا، واللي انا اعملها لك واتصل عليك وصورها لك وتقولي اوكي وتسلم ايدك ده تاني واحد. تالت واحد، اصل انا لسه جاي لي سبحه امبارح نفسها من دبي. دبي ايه يا حضرتك؟ طب وانت طلبتها مني ليه اصلا؟ طب وبعدين ايه الحل؟ شوفي انت عايزه كام شحن وادفعهولك. وما بتدفعوش، المشكله انتوا بتدفعوش. نقعد نجري عليكوا عشان اتفضل رقمي اهو، ابعتيلي رقمك على الواتساب على الرقم ده. طب ما الرقم اللي انا بكلمك منه، تلاقي الرقم اصلا هو بيكلمني منه مش عليه واتساب. طب انت بتضحك على مين؟ انت بتعمل كده ليه اصلا؟ ايه يا جماعه وبعدين يقول لك شجعوا اللوكال براندز. هو ده تشجيع اللوكال براندز؟ وبعدين ايه تطول عشان بنطلب حقنا؟ وبعدين شو احنا لسه جايلك امبارح من دبي ومش عايز تدفع ال 65 جنيه الشحن؟ ده يا جماعه هاند ميد، شغل هاند ميد، شغل متعوب فيه. لبسنا نظارات وعينينا وجعتنا من شغل الهاند ميد.
فيا جماعه ارحمونا شويه بجد. الاونلاين مش لعبه. وواحده تطلب مني برضو الحاجه، وبعد ما اشحنها لها تقولي تديني رقم اكلمه، يقولي انا جوزها. طب ماشي يا فندم، هي كانت طالبه اوردر مني. انا قلت لها ما تستلميش. انا مالي؟ انت لاغي شخصيه مراتك للدرجه دي وبتحرجها. انا برضو مالي؟ انا مالي كعميله، كواحده صاحبه شغل. شحنت الاوردر من محافظه لمحافظه وغلفته وشحنته، ودفعت عليه ضرايب. انا مالي برضو يا جماعه؟ يعني ازاي واحده تطلب اصلا مني وتقول لي جوزي مش موافق ان انا استلم الحاجه؟ تحطيني انا اصلا في موقف زي ده ليه؟ ان انا اشحن الحاجه والاقي جوزك بيرد عليا ويقول لي انا مش عايزه تستلم الاوردر. فحاجات غريبه احنا بنشوفها. اي حد عنده بيزنس خاص في الوقت ده بتاع الظروف الاقتصاديه حاسس باللي انا بقول عليه. يا جماعه احنا فعلا الظروف عندنا صعبه. تمام. فيعني ساعدونا. خامات بتغلى علينا، اسعار بتغلى، ضرايب، حاجات كتير، آه، عقوبات وصعوبات كتير. فاحنا الحمد لله بنجتهد على قد ما نقدر ان احنا نستمر. اكيد بتسمعوا عن كتير في الفتره دي ناس صفت شغل وخلصت يعني. فاحنا بنسعى على قد ما نقدر ان احنا نتعب اكتر عشان نوصل ليكوا، عشان نحسن المنتج، عشان نكون بصوره احسن. فساعدونا. الاونلاين مش لعبه. وبعدين حضرتك متخيل ايه ان مندوب هيجي عندي ياخد شحنه ويسافر لك؟ هو طبعا مش مندوب، مش بيبقى مندوب واحد، عشان في ناس يقولوا لي كلمي المندوب بتاعك قولوا له كذا. لا، هو انا بشحن تبع خدمه وصاله البريد المصري. بنطلب مندوب يجي لنا، المندوب يجي لحد البيت، بيستلم الحاجه، بيوزنها، بدفع الفلوس مقدم. عشان الناس اللي بتزعل في المحافظات البعيده زي سينا والعريش والحاجات دي. انا مستغربه الناس دي بتزعل. والاقصر واسوان اللي انا بقول لهم ادفعوا الشحن مقدم. انت زعلان من ايه؟ ما انت لما بتيجي تشحن حاجه تبع البريد او تبع اي حاجه ميدل ايست ارامكس، بتروح مثلا تقول لهم انا عايز اشحن حاجه القاهره، ما هو بيدفعك الشحن مقدم. ما هو طبيعي. هو يضمن منين ان العميل بتاعك هيستلم؟ انا برضو نفس القصه. انا مش هشحن حاجه وادفع عليها شحن 120 جنيه و130 جنيه وانا مش ضامناك اللي انت تستلم. فانتوا بتزعلوا ليه؟ يعني قريبا كده انا حاسه ان انا هخليها كل المحافظات الشحن مقدم، لان انا باخد مقالب كتير. معلش، لما كل اسبوع مثلا، الاسبوع اللي فات تلات شحنات. وعلى النقيض بقى الحمد لله الحمد لله عندي كميه عملاء قمه في الذوق وفي الاحترام. في عملاء بيحولوا لي بال10,000 جنيه واكتر. يعني ما شاء الله بيبقوا مسافرين بره وبييجوا ياخدوا الشغل كله مره واحده وبياخدوا هدايا وكده، بيبعتوها انستا باي وبيبعتوها فودافون كاش. عارفين ان هم بيتعاملوا مع ناس محترمه. على النقيض بقى عميل تلاقيه مثلا مطلع عينينا على 60 جنيه شحن او 45 جنيه او 50 جنيه شحن. طب ليه؟ دلوقتي المندوب اللي بيجي لي ده انا بدفع له شحن مقدم، فبيجي لك بقى الشحنه بتروح رمسيس وبعدين بتسافر لك. تمام. بتروح لك بقى البحيره، بتروح لك البلد التانية، كفر الشيخ مثلا. دول اللي كانوا العملاء بتوع النهارده. بتسافر تقعد يومين وبعدين المرتجع بيقعد اسبوع عشان يجيلي. فانت بالنسبه لك ايه الاونلاين؟ ايه اللي هو يجي لك لحد البيت وما تستلمش؟ طب ليه؟ ليه اللعب ده؟ الشحنه دي هتقعد اسبوع لحد ما تجيلي. العقد اللي حضرتك رفضتيه ده هيقعد اسبوع و10 ايام لحد ما تجيلي. وانا بعمل الكوليهات وان بيس. يعني انا دلوقتي لو حد عميل طلبه انا هستنى، يعني ممكن يبقى مستعجل، انا هقول له استنى 10 ايام لحد ما الشحنه تجيلي. طب ليه؟ وعملت عليه تعديل كمان. السبحه برضو اللي انا عملت عليها تعديل وعملت حاجه تاني، يعني عملت لك 33 بدل 100، هتقعد اسبوع برضو لحد ما تجيلي. فليه يا جماعه كده؟ اتمنى ان انتوا تشاركوني رايكم. آه معلش طبعا على انفعالي،
بس يعني كنت حابه ان انا اتكلم بصراحه في حاجه زي كده، لان فعلا مضايقاني جدا. وانا كمان يعني عيني، يعني مريضة للاسف يعني مؤخرا ضغط عين مرتفع، بسبب شغل الهاند ميد. ف فحاجات زي كده بتضغطني وبتتعبني. فقلت لا، يعني لازم اطلع اتكلم، حاجه مضايقاني. يمكن اكسب ثواب في ناس تانية يعني بتتلاعب بالاونلاين، ويتبطل تعمل حاجه زي كده ما تسمع الكلام ده. يمكن اكسب ثواب في ناس تانية ممكن تتضر بسببهم. فيا جماعه والله احنا بنتعب في الشغل، فيا ريت يعني يا ريت بلاش كده بالله عليكم، بجد يعني. رجاء من اختي ليكم، بلاش بلاش بلاش. الاونلاين مش لعبة، الاونلاين ده برضو في ناس موظفين شغالين فيه، قائمين عليه، بيعرضوا منتج محترم. انا ماليش دعوة اللي انت طلبت من صفحة وطلعت فيك، او الحاجة ما طلعتش زي الطبيعة، او الكلام اللي انا بسمعه ده. دي غلطة حضرتك، انا شايفة ان ده غلطتك. انا برضو واحدة من الناس طلبت اونلاين واتخميت، بس خلاص بقيت اتعلم. نتعلم ازاي؟ نبص على الصفحه كويس، نشوف الريفيوز بتاعتها، فاتحه الريفيوز ولا لا. الصفحه اللي قافله ريفيوز، اعرف ان هي بيجيلها ريفيوز وحشه، آه، وقافلاها. فتعلم ده، فدي ما تطلبش منها. الصفحه اللي فاتحه ريفيوز، اعرف ان دي سوري، الصفحه اللي فاتحه ريفيوز، اعرف ان دي صفحه موثوق منها، مش بتخاف ان حد يقول عليها رأي وحش. تمام. دي مش غلطتنا احنا نتحملها، ان حضرتك طلبت حاجه وطلعت مش هي او فيها مشكله. فتحرى الدقه لو سمحت في الصفحه اللي بتطلب منها، وما تدفعناش اخطاء غيرنا، او ما تدفعناش باد اكسبيرينس عندك انت من ناس تانية. تمام. احنا بنتصور حاجه على الطبيعه، بنصورها على الموديل، بنصورها كذا مره، كذا زاويه، بنحضر معارض، بنصور الحاجه. فما تجيش تقول لي انا ما شفتش الحاجه، انا مش هعمل اكتر من كده. في ناس بتيجي هنا تستلم من عندي، فانا مش مطلوب مني اعمل اكتر من كده. ويعني اتمنى ده، ما يعني الناس اللي بتعمل كده بجد ما تضروش حد اكتر من كده، يعني عشان فعلا احنا بنضر جامد. وشكرا، مع السلامه.